البنات اللي شعرها بيبان غصب عنها من الحجاب بتاعها لا شيء عليها. طب اللي شعرها بتبين شعرها بقى عمدا، يعني بتقصد انها تعمل كده وتعمل قصه كده وتعمل قصه كده وتغيير، واللي احنا بنسمعه ده ايه؟ ده ذنب، ذنب ولازم تتوبي منه ولازم تستغفري ليه. طيب اعتبري الفيديو ده ايه؟ رساله يعني من ربنا. لو انت بتشوفي الفيديو ده دلوقتي، ما هو اكيد ما ظهرلكيش صدفه، يعني خدي كل حاجه لسبب، اعتبريها رساله من ربنا وابتدي ان انت غيري من نفسك وغيري من حجابك. يعني انت مثلا طالعه بشعرك او طالعه بكده، هينفع؟ ينفع يعني نتعلق من شعرنا كده يوم القيامه عشان شويه شعر؟ ما ينفعش خالص. امور بسيطه جدا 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 لو عملتيها والله ما تاخدي عليها ذنب. الواحد اصلا في حياته مش ناقص ان هو يشيل ذنوب من اللي بنشوفه حوالينا او اللي ممكن نقع فيه من فتن الدنيا، فحاجه بسيطه خالص قد كده ممكن تاخدي منها عذاب كبير وفتن كتيره جدا، فبلاش. يجب علينا كلنا ان احنا نستر ما امر الله به بستر، اللي هو ايه بقى؟ البدن كله ما عدا الوجه والكفين. والله العظيم بزعل قوي لما الاقي بنت تقول لك انا عايزه اعيش حياتي وعايزه اعيش سني، انا مش هتحجب. بتكلم بقى على البنات اللي مش محجبه خالص، انا مش هتحجب دلوقتي خالص، انا هلبس قصير وهعمل شعري كذا وكذا. انا مش ضامن، انت مش ضامنه حياتك بجد. انا جه عليا فتره جزاك الله عني كل خير، كانت واحده صاحبتي معايا في ثانوي، جزاها الله كل خير بجد والله. انا ما كنتش كده ابدا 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 والله العظيم، ما يعني مش بتباهى بذنب انا عملته، بس والله العظيم من الموعظه. ما كانش لبسي كده خالص، لا كنت بلبس كده وكنت بحط ميك اب وكده، بس اللي هو قالت لي والله العظيم جمله لحد دلوقتي فاكراها ولمست قلبي، ومن وقتها الف حمد وشكر ليك يا رب. اللي هو طب انت جاهزه تصلي باللبس ده؟ هتصلي. انا كنت محجبه بس كان لبسي مش لبس، مش زي شرعي. انت جاهزه تصلي باللبس ده؟ طب انت جاهزه تقابلي ربنا بالمنظر اللي انت فيه ده؟ هينفع تصلي وانت بره؟ طب عدى عليكي مثلا صلاه العصر وانت في الدرس، كنت في ثانوي، هتعملي ايه؟ صلاتك هتضيع. مش عارفه مغرب، يبقى كده مفيش صلاه، يبقى كده صلاتك ضاعت. وحياه من غير صلاه يعني حياه بايظه، حياه ملهاش معنى. الفرق بين يعني انا كده بتكلم في سنه دخلت في مواضيع كتير، معلش استحملوني. الفرق بيننا وبينهم ايه؟ الصلاه. فمن تركها فقد كفر. فاحنا كده من غير صلاه ومن غير وشعر وبتاع، فكده الدنيا بايظه، الدنيا خربانه. فايه بقى يا قلب اختك؟ انت جميله خالص، ما مش لازم شعر وبتاع، انت كده قمر تمام. يعني افتكري كده وانت بتعملي القصه، يا لهوي يوم القيامه ممكن اتعلق من شعري، يوم القيامه هتعذب، ده ذنب، ده فتنه. لا بصي، تقوم جايه مدخله كده انا كده تمام وكده زي القمر، وانت قمر اصلا تمام كده. فمش شويه شعر والله اللي هيخلونا نتعذب يوم القيامه. انت بحجابك جميل، والناس اللي بتاخد خطوه للخمار والزي الشرعي خديها، والله العظيم الحجاب جميل قوي وستره. والله اقول لكم حاجه، انا الحمد لله لما اخدت على الخمار بقيت لو مثلا هلبس لبس بنطلونه، والله العظيم بحس ان لا في حاجه ناقصه، انا عريانه كده، لا. فالحجاب والله جميل. اول ما لبسته كانوا بيقولوا لي انت شكلك كبير. ايه ده ايه المنظر ده؟ قسما بالله العظيم اتقالت لي وناس من اقرب الناس ليا، ايه المنظر ده؟ انت كده، ده انت مش عندك مش عارفه، انت مش باين عليكي في ثانوي، ده انت باين عليكي واحده متجوزه ومخلفه. اتقال لي كده، انا اتقال لي كده وقتها. زعلت طبعا جدا، وطبعا عارفه انت اللي هو الشيطان طبق اللعيبه، او مش مهم لما تكبري وتتجوزي وتخلفي لك عيلين 3 كده بيلبسيه. فلا والله، وانا ضامنه حياتي؟ انت اللي هتكلمك، انت هتيجي تتعذب مكانك؟ يعني لو حد مثلا، لو انت خدت الخطوه دي وحد انت هتيجي تعذبي مكاني؟ هتيجي تشيلي ذنبي باللبس الضيق او بالحجاب النص كم ده؟ هتيجي تشيلي ذنبي؟ هتتعذبي مكاني في القبر؟ هتتعذبي مكاني يوم القيامه؟ مش هتتعذبي، يبقى مالكيش دعوه. اعملي اللي في دماغك والصح، ومالكيش دعوه بكلام الناس. والله كلام الناس ده ولا اي حاجه، كلنا هنبقى في قبر واحد لوحدك، والله العظيم لوحدك. انا بقول في قبر واحد ايه؟ في قبر لوحدك، تبقي في قبر لوحدك، هتتحاسبي لوحدك. مالكيش دعوه بكلام الناس، ولا ليكي دعوه باي حد، ليكي دعوه بنفسك بس، وقربي من ربنا. هتلاقي كل امور الدنيا عندك كده سلسه جميله بسيطه، وبس كده. صلى على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. وامنتك امانه، لو بتشوفي الفيديو وانت بتفكري في الحجاب والزي الشرعي، خدي الخطوه دي، انت هتبقي جميله فيه. الحجاب بيجمل مش بيوحش ابدا.
ولو انت بتطلعي شعرك استحلفك بالله برضو تاخديها رسالة وتدخلي شعرك، هتبقي جميلة من غير شعر. وربنا يهدينا جميعا ويثبتنا يا رب، اللهم امين. وبس كده، سلام عليكم. بس اقول حاجة، لو احنا يعني لو انت بتسمعي الفيديو وانت الحمد لله محجبة ومش بتطلعي شعرك وكده، فنقول ايه عشان انا نسيت اقولها؟ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي الا ان هدانا الله. الحمد لله. سلام.